مساء النور، مساء الأنوار. صفحة متتبعي بوتيك ملاك ترحب بكم من جديد. شوفوا شيرات، البارح السومه قلشتكم بالبرومو، وفطوم غادي تقلشكم بالجديد اللي جابته السوم معاها، غير ما لهيناش. دي ربي وفقك وينفذ السلعة، امين حبيبتي. شوشو نانا، اهلين حبيبتي، اهلين عمري، كي راكي؟ ماما ابراهيم، السلام عليكم. سلام. شوفوا غير ما لهيناش مع الافتتاح باش نورو السلعة اللي دخلت اللي جابتها السومه معاها. المهم راني جيتكم ب les pochettes اليوم، vidéo live غير تاع les pochettes. شوفوا les pochettes تاع les boîtes هادي كاس. السلام عليكم. sac الكحل تاع اللفعه بشحال حبيبتي؟ شوفوا غادي نوري لكم انايا بو خفيف، live خفيف، نوريكم كاع les pochettes اللي دخلوا، وراه كاين واحد les mini cabas شيرات الهبال. دوك نوري لكم، اللي يعجبها كاش موديل ولا دير capture وتبعثه لي في ال privé ونقولها شحال le prix. راني واش حوالك؟ دخلوا البدعيات المروك؟ لا حبيبتي، مازال ما دخلش arrivage تاع المروك. شوفوا هذه Guess فيها هاولا ال rose ويجو ب les boîtes، فيها la verte. شوفوا هاي هذه ثاني couleur سيليما، الله يبارك ان شاء الله يسلمك. شوفوا فيها le noir، نقلع لكم هذا باش يبان لكم. شوفوا شيرا، شوفوا هادي Guess في ال noir. كاين اللي ما تبغيش les couleurs، كاين bon هذوك اللي عندهم les tenues ولا يقدو يابيو ال rose ال vert les couleurs et tout، بصح اللي تبغي تلبس uni ولا le noir سيد الالوان. شوفوا كاع نبغوه. شوفوا نحلها لكم شيرات. شوفوا bon هادي الاولى، وكاين فتحه la deuxième تجي من الداخل. شوف هنا اللي عندها les cartes بزاف، هنا ديري صرف دراهم كلش يرفد حتى التليفون. Guess عندنا. شوفوا هادو فيهم 3 couleurs، la verte، ال rose، ال rose هبال rose كي داير، وهذا le noir. عندنا Louis Vuitton، Louis Vuitton ثاني la marque معروفة وشباب بزاف. قرو شيرات قرو نقلعهم les sachets، حوايجه راهم ب les sachets، غادي كاع نقلع لهم les sachets تاعهم باش نوريهم لكم. شوفوا Louis Vuitton، شوفوا Louis Vuitton كي داير، شوف محفر سلعه. عندكم توصيل الغزوات؟ oui حبيبتي عندنا توصيل، عندنا توصيل 58 ولاية. سلام، ورينا mini cabas. صبري حبيبتي، هذوك عمري خلوهم توالى، هذوك تعرفي كي دايرين سليمة، هذوك اللي ما داتش منهم كشغل ما دات والو من بوتيك ملكه. ورينا بدعيات ولا les robes تاع العيد grande taille، انا موالف نعيد من عندكم. oui حبيبتي عندنا les grandes tailles. bon هادي noir فيها ال blanc، شوفوا ال blanc تاعهم. bon شيرات انا ما غاديش نقد نقلعهم كاع parce que كاع راهم هكا ب les sachets. شوفوا معليش باش نوري لكم غادي نقلع لكم. شوفوا ال blanc، شوفوا blanc كي دايرة، شوف بيضة قانون. ورينا les sabots حبيبتي اسومه البارح normalement دايرتهم لكم برومو في ال live، ها ورينا بالخف باش نشوفوا كل شيء. صاي دوك نوري عمري ما تقلقيش، دوك نوري اختي. علاش ما راكيش تردي علينا حبيبه؟ وين حبيبتي ما راناش نردو عليكم، رانا نردو des fois في انا bon انا ما رانيش في la boutique تاع دار البيضاء، راني في مارافال. سما انا تليفون ولا ما غاديش نقدر نرد عليكم الشيرات. هادي Guess انا نرد غير في Messenger، في الطوم الكبيرة normalement ترد في التليفون. شوف هادي Guess، هادي فيها noir وفيها ال marron. غتكون le marron تاعها كي داير، ال marron تاعها هبال. شوفوا شحال زوينة. شوف، وكل هذه تاني قاصه. شوفوا كل وحده ال motif تاعها يتبدل على la deuxième. شوفوا هذه ثاني، هذه قاس. شوفوا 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 شيري شابين. هذه ثاني هذه ثاني قاصه، تجي ثاني محفره. شوفوا هذه كي دايرة، هذه زوينة. شوفوا كي دايرة، هذه شابه. وراهم ب prix شباب اللي تقدروا ديروهم. نجمي تورينا بداية دروك وخفي شوية، الاختبارات راهم يقارعوا. صاي عمري دوك نلعب خفيف. جيت نوريكم انا غير les pochettes. شوفوا هذه كي دايرة، هذه Hermès. Hermès نعرفوه باللي شباب. هذه فيها الغوزه، حي طاحت. اذكر ال rose تاعها كي دايرة. شوف فيها ال rose وال orange. هذه شوف شابين. وهادو كاع ب les boîtes تاعهم. شوفوا شيرات، هادو كاع ب les boîtes تاعهم. كاينه هادي Louis Vuitton تاني. شوفوا هادي، هادي تاني شابه. قولي لنا السعر حبيبتي. هادو السعر تاعهم كاع في ال privé. ديري capture parce que كل وحده و le prix تاعها. ديري capture على الموديل، كش حاجة ولا répondi ليكم. Est-ce que هاد la couleur كي دايرة، couleur marron meublé. شوفوه بال، شوفوا الشيرات couleur تاعها كي دايرة. سينما هذا. Normalement راني وريت لكم كاع les pochettes تاع les boîtes. شوفوا هذا تاني، هذا شوية هذوك الكبارات هكا ولا، parce que كاين يبغوا يديروا كيما هاك. هذه فيها 3 couleurs، فيها ال vert noir bien sûr في كل محضر يحضر noir، وفيها l'orange. شوفوا كاين هادو ثاني شابين. هادو les jeunes في يبغوهم هكا، وتجي فيها هاد ال ceinture تاعها bon تجي هكا واقفة، فيها هكا وفيها هكا. صاي هادو هما les pochettes شيرات. دروك نروحو les pochettes يكونوا شوية كبار عليهم. شوفوا كاين هادو Hermès، هادو سيليما يترفدو كي من هكا chic chic. شوفوا شوفوا غير قلاش، السومه تجيب لكم غير قلاش. في هادي هادو كانوا فيها 4 couleurs، دروك راه باقي لنا 3 couleurs parce que وبيلا وحده جات عندي دات ال rose. شوفوا راه كاين ال vert، ال vert تاعها. السلام عليكم. وعليكم السلام. وهذا le noir شيرات. شوفوا فيها 3 couleurs، ال blanc سيليما. شوف ونروحو ال mini sac. شوفوا كاين هذا ال Fendi، هذا زوين غير تما، هذا غير تما صغير. كاين كيفه هو هكا بال marron. شوفوا كاين Guess كي من هكا. هادو هذا السومه واحد عندها واحد كيفه جاي شباب. السومه عندها في ال Fendi. هذا ثاني Guess. هادو bien sûr يتعلقوا وتبغوا ترفدوهم كيما هكا ترفدو كيما هكا. فاطمة السلام عليكم. وعليكم السلام حبيبتي. شحال ال pochette البيضاء حبيبتي؟ ديري capture وبعثي لي الموديل. شوفوا هذا ثاني، هادو يترفدوا. انا كاع اللي عجبني وكسني ما خلى فيا والو. هذا شوفوا هذا كي داير، هذا انيق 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 كاع كاين فيرساس. شوف هذا فيه le doré، دوك نوري لكم ال doré تاعه. ها ولا le doré تاعه، ال doré تاعه سليمة. cliente هنا راه عندي قالت لي سليمة تاع الصح. شوفوا شوفوا ال doré تاعه كي داير، كي داير دير مه يعجب يعجب. شوف هذيك 17800. كي تعولي ساهل. راني معوله. حسب لك 17 وافيه واه. شحال باقي نديرها؟ دي 42 normalement. شوف هذا في ال noir وهذا في léopard، هذا غير انانيش خرجه كي من هكا خفيفة. شوف هذا سيديما. كاين هادو les Guess، هادو كاع les clients عجبوهم. واه دخلي شوف هادي مازال ما دخلتش عندي cliente، ما رفدتش هادو les sacs وسقستني على le prix تاعهم. هذا سيليما، هذا فيه 3 couleurs. غتكون noir تاعه كي داير، noir اناقة يا درا يا درا كي داير. عباية الارمس شحال حبيبتي كي داير موديل، كاين المبلع وكاين المحلول. القش نتاع العيد اللي وريتيه كي روحتي لاسطنبول مازال ما دخلش حبيبتي، ماشي كاع اللي وريته تما كاين غادي يدخل. كاين هذا شوفوا هذا فيه ال noir، هذا classe دي تديكي من هكا غير ال classe. وكاين هذا تربت كي من هكا في عندك، هذا جاي شوية كبير تسمى يرفد لكم. هذا يرفد بارفان، يرفد déodorant، chargeur، راكم عارفين الشيرات. خرجي برا معليش وشوفي. هايلة هايلة مريم تبيعي بزاف غالي sac 300. تبارك الله سلمك حبيبتي. كاين هذا classe de classe تاع اللفعه، شوفوا شوفوا كي داير les strass. شوفوا هذا sac تاع اللفوعي سلوعي دلوعي، هايلين. شحال السعر حبيبتي؟ كل واحد و le prix تاعه، ديري capture بعتي الموديل. كاين هذا ثاني Guess، هذا جاي محفر شو كي داير. وكاين هذا Guess، شوف هذا ثاني فيه normalement deux couleurs. لا حبيبتي شوف هذا فيه le marron تاعه، حول ال marron تاعه، marron تاعه شباب. شوف هذاك 11800. وكاين هذا الاناقة تتحدث ثاني فيرساس. شوف جاي صغير شبيب بلسم. دروك نروحو نشوفو les mini cabas اللي دخلو. شوفوا شوفوا كي دايرين. هادي noir وفيها الحجر هادو argenté. شوف هادي هكا تروحي عرس تحطي صوالحك فيها نهار العيد كي تقلعوا قشكم. la robe ال beige بال marron la Guess. حبيبتي ما فهمتكش، تقلعوا قشكم تحطوا فيها صوالحكم، فيها normalement quatre couleurs. دوك نوري لكم. شوفوا فيها ال blanc، انا راني نبغي ال blanc في السيقانه. خرجوا شابين. شوفوا هادو غير صغيرين هكا ظريفين. صعيب غادي نكمل. شوفي هادي ب l'argent، هادي bon بال noir، وهادي بال argent. قولي السعر حبيبتي، كل حاجة وال prix تاعها. سما اللي عجبتك شي حاجة دير capture وال privé. السلام عليكم. وعليكم السلام حبيبتي. شحال الكابة البيضاء حبيبتي؟ ديري capture وبعتي الموديل، الاسعار في الخاص. شوف ال marron تاعها، شوف الله يبارك ما شاء الله. يسلمك حبيبتي. انا احلام تاع تيارت. ايه وا حبيبتي normalement تي cliente تاعي. مازلت مخليت لك ال mule تاعك، ها راهي في la boutique الاخرى. شوف ال marron سليمة، بصح انا كاع عجبتني البيضة، البيضة حسيتها جاي classe، مانيش عارفه عليه. ردي عليا صحيح حبيبتي، دوك ندخل نرد عليك. صبري نكمل ال live وندخل نرد عليك. مش عارفه لا عجبتني البيضة، حسيتها جاية classe. ايا المهم شيرات، انا جيت في live خفيف وريت لكم les sacs و les cabas اللي راهم كاينين، parce que جبتهم اسومه وما درناش عليهم live. Bon قارعوا نوريكم حاجة la dernière اللي وريتهم مزية تفكرتهم، les serre-têtes تاع léopard. اختي بغيت نكوموندي sabot mais ما كانش اللي ردت عليا. صح حبيبتي دوك ندخل نرد عليكم. بصح حبيبتي الا كان sabot تاع البرومو انا خاطيني، parce que ما رانيش في البوتيك اللي نديرت فيها البرومو. كاع غادي تقولي لي ونرد عليك، ما غاديش نعرف la pointure وما نعرفش est-ce que ال modèle راه كاين ولا ما كاينش. ورينا exactement وين في مارافال حبيبتي. ال rond-point تاع النخلة راه كاين واحد يبيع الحوت. ال rond-point تاع طريق 14 كي تجو تما عند ال rond-point كاين واحد يبيع الحوت، دخلوا مع هذيك la ligne تاعه. البي ايه cliente هنا راهي عندي قالت لكم على ال boucher تاع الباي، قالت لك boucher معروف ما كاش اللي ما يعرفش في مارافال. احنا رانا غير حداه، ايا احنا رانا غير حداه. انا المهم راني جديدة هنا في مارافال ما نعرفش هاد ال boucher، هي normalement تسكن منا. شوف و les crêpes، شوف كاين البيج، هادو les crêpes تاع fourrure جايين حنين ورطبين. شوفوا الله الله عليهم. شوفوا كاين le noir، هادو بعدا انا دشنتهم من الاولى لوحده cliente تاعي، ديت لها ديت منهم زوج normalement، دات على حسب بدعيتها. شوفوا ال marron، ال beige، ال rose، ال mauve، ال bleu، rose foncé ها voilà، وهذا rose clair. تسمى راهم كاينين les couleurs، اي وحده يعجبها couleur ولا تقول لي وما كاش مشكل. او les crêpes شوفوا تاع العين كاين هادو يجو هكا هنا بالبيج تحسوه كيما léopard، ويجي هنايا بال noir، وكاين واحد اخر يجي noir وفيه ال bleu، هذا كاع noir. ها هو هذا ثاني سيليما. شوف شابين جايين هكا mignons classe. سما اللي عجبتها كش حاجة اليوم مسقايه تاع السومي دير capture تبعث لنا الموديل ودوك نرد عليكم كاع في ال privé دروك. صاي عمي راسي. ايا bonne journée وصحة قهوتكم. ايا بسلامه.